شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث تقدم لكم ماكينة اندكشن سيل موديل 201 ماركة المهندس منسي امتوباك. الماكينة بتقوم بلحام جميع طبات الاندكشن على العبوات البي اي تي والبولي ايثيلين المختلفة. الماكينة سهلة الاستخدام، صغيرة الحجم، بتشتغل على كهرباء المنزل العادية 220 فولت. الماكينة مزودة بفيوز لحمايتها من الارتفاع المفاجئ في التيار الكهربائي. عندي هنا ده زرار باور بشغل وبفصل من خلاله الماكينة. دي لوحة التحكم. عندي هنا عدادين، العداد ده خاص بقوة الاندكشن، بزوده واقلله حسب خامة الطبة اللي معايا وحسب خامة العبوة. عندي العداد ده الخاص بالانتاجية او عدد الطبات اللي اتلحمت على الماكينة. بقدر اصفر العداد ده من خلال دوسة مطولة على الزرار ده. وعندي الزرارين دول خاصين بالامبير، بقدر اعليه واعلله اعليه واقلله حسب احتياجي. ده الدراع الخاص بعملية الاندكشن، اقدر الحم عليه طبات لحد قطر 10 سنتي. بيشتغل عن طريق الزرار اللي في اعلى الدراع. هنعمل تجربة عملية النهاردة على العبوة دي. ده شكل الطبة معايا، وطبة الاندكشن بتكون طبقتين، طبقة كرتون والطبقة الألمونيوم فيها جزء ألمونيوم وجزء لازق، طبقة لازقة وطبقة ألمونيوم. بحط الطبة داخل الغطا بالشكل ده، الجزء الألمونيوم لفوق والجزء الكرتون لتحت، وبقفل الغطا على العبوة. بحط الدراع بالشكل ده وابدأ ادوس على الزرار. اما ادوس على الزرار هنشوف مع بعض ان العداد هيزيد معايا 1، وعداد الاندكشن هيتحرك معايا لحد ما يوصل للرقم اللي انا ظابطه عليه. كده عد 1، يعني عملنا عليه لحمنا عليه طبة واحدة. كده تمت عملية الاندكشن. ابدأ افتح العبوة بتاعتي. تمت عملية الاندكشن، والجزء الكرتون اتفصل واتبقى الجزء الألمونيوم. ماكينة اندكشن سيل موديل 201 مقدمة إليكم من شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث. شرح محمد حسن تحت إدارة وإشراف مهندس أحمد حسن مدير فرع مدينة نصر.